الكلاب aussi، كل واحد يحرس les territoires نتاعو، زعما ما نعرف شنو، يبدا يحس في روحه كيما نقولوا راجل وصايي ويفرض في وجوده، فهمت؟ ها كلب يغلب، حطينا 100,000 ولا ما نعرفش قداش، ولا يخسر كلبك تروح له بيه، ما هو عندي كلبي champion وانت عندك كلب كبير، هيا نعركوهم، هيا كذا. حسبك انت علاش يعركوا الكلاب في بعضهم؟ c'est un vice. الكلاب aussi كل واحد يحرس les territoires نتاعو، زعما ما نعرف شنو، il pisse tout chaque fois، اما المنطقة هذه نتاعي، وهما automatiquement ces races-là، البيتبول كي يتقابلوا ما يقعدوش رايدين، يتعاركوا direct، فهمت؟ اي، mais les pitbulls c'est des chiens de chasse هكا ولا؟ انا نعرف. C'est un des chasses et des gardes et le même temps c'est un عاقل، معناها واحد après son maître qui le fait tout avec les dressage، soit يجي كلب معناها متربي ما يعاركش، soit مولاه هو اللي يعلمه الحكاية ذيك نتاع العرك وكل ما شيء، قصان الوذنين فهمت؟ d'accord. بعد ما يوفى يكمل العام الاولاني يبدا يحس في روحه كيما نقولوا راجل وصايي ويفرض في وجوده، فهمت؟ وهما ces races-là هذا نتاع زوز ذكوره ما يقعدوش مع بعضهم رايدين. اي، c'est vrai، اي. ومن بعد هما ولات كي vice، هاي يحبوا يتعاركوا، نسيبوهم يتعاركوا واللي يربح، وفيها شوية رهنيات، mais توا ما بقاش يعاركوا في الكلاب، اما رهنيات كل كباش بالضبط كيما نقول، هاو كلب يغلب، حطينا 100,000 ولا ما نعرفش قداش، ولا يخسر كلبك تروح له بيه. اي، اما رهنيات الكلاب انا نعرفهم من قبل. مش رهنية، entre des amis معناها، فهمت؟ اصحاب ويعرفوا بعضهم، وعندي كلبي champion وانت عندك كلب كبير، هيا نعركوهم، هيا كذا، فهمتني؟ هذا champion مثلا ولا؟ non، pas du tout، هذا un chien mignon هكا عاقل لاباس عليه، fait rien du tout. يا ماما، ما حاله ما تحسه يخوف يا ربي. Il est un peu maigre. الكلاب aussi كل واحد يحرس les territoires نتاعو، زعما ما نعرف شنو، يبدا يحس في روحه كيما نقولوا راجل وصايي ويفرض في وجوده، فهمت؟ هاو كلب يغلب، حطينا 100,000 ولا ما نعرفش قداش، ولا يخسر كلبك تروح له بيه، ما هو عندي كلبي champion وانت عندك كلب كبير، هيا نعركوهم، هيا.